هلا وسهلا. اليوم ودنا نعرفكم أكثر عن مكلفي الزكاة والوعاء الزكوي ومكوناته. بداية خلونا نوضح لكم أنواع المكلفين بالزكاة في الهيئة. المكلفين بالزكاة على نوعين. النوع الأول مكلفو الحسابات، وهم اللي يصدرون قوائم مالية وملزمين نظاميا بإصدارها. النوع الثاني مكلفو التقديري، وهم غير الملزمين بإصدار قوائم مالية مثل المؤسسات الفردية أو شركات الأشخاص، وهم النسبة الأكبر من مكلفي الهيئة، ومستحقاتهم الزكوية بسيطة بالطبع مقارنة بمكلفي الحسابات. بالنسبة لمفهوم الوعاء الزكوي، فهو الوعاء اللي يجمع فيه المزكي الأموال التي تجب فيها الزكاة، وهي تختلف بين مكلفي الحسابات ومكلفي التقديري. فالوعاء الزكوي بالنسبة لمكلفي التقديري يقدر بتحديد رأس مال يتناسب مع حجم نشاط المكلف وفقا للمعادلة الآتية: المبيعات تقسيم 8 زائد المبيعات ضرب 15%، وبما لا يقل عن رأس المال الوارد في السجلات التجارية أو التراخيص الصادرة للنشاط أو أي مستندات أخرى يمكن للهيئة عن طريقها تحديد الوعاء الزكوي. وهنا يطرح سؤال مهم: ما هي مصادر البيانات التي تساعد الهيئة في الوصول إلى مبيعات وإيرادات مكلفي التقديري بشكل دقيق؟ الهيئة مرتبطة بعدة جهات حكومية تسهل عملها وتضمن دقة وسلامة المعلومات المالية لجميع مكلفي التقديري، وهي المبيعات والمشتريات، واللي توصل إليها من خلال إقرار ضريبة القيمة المضافة، أعداد الموظفين والعمال من خلال بيانات المؤسسة العامة للتأمينات الاجتماعية، الاستيرادات بناء على البيانات الجمركية، نقاط البيع اللي توفر لها بيانات طرفيات نقاط البيع المنفذة عبر شبكة المدفوعات السعودية والمقدمة من البنك المركزي السعودي سامة، العقود الحكومية والعقود الأهلية واللي توصل لها عبر بيانات وزارة المالية، والمنصة الإلكترونية للخدمات المالية الحكومية التابعة لوزارة المالية، منصة اعتماد، إضافة إلى العقود الأهلية وجميع البيانات المتعلقة بوزارة التجارة. وحرصت الهيئة في قواعدها الجديدة على ضمان حقوق جميع المكلفين فيها، بداية بمنح المكلف الحق في التحول وفق قواعد التقديري إلى الحساب على أساس دفاتره التجارية بدءا من العام الذي يليه، ولا يسمح للمكلف بعد ذلك بالانتقال إلى التقديري بمقتضى هذه القواعد إلا بموافقة محافظ هيئة الزكاة والضريبة والجمارك. للمكلف أيضاً الحق في الاعتراض على الربوط الصادرة للهيئة وفق ما نصت عليه اللائحة التنفيذية لجباية الزكاة، وله اللجوء إلى لجنة التسوية أو إكمال الترافع لدى لجان الفصل في المنازعات الضريبية. وللهيئة أن تعيد حساب مبيعات المكلف إذا تبين لها وجود مبيعات أعلى مما حوسب عليه، وللهيئة الحق في عدم إخضاع المكلف لهذه القواعد إذا تبين لها أن المكلف يمسك دفاتر تجارية ويصدر قوائم مالية. خلونا نوضحها لكم بمثال تطبيقي. أظهرت بيانات القيمة المضافة طبقا لإقرار المكلف لعام 2019 ميلادي مبيعات قدرها 2,650,000 ريال، ورأس المال المسجل في السجل التجاري مبلغ 200,000 ريال. فما هو المستحق الزكوي عليه عن عام 2019 ميلادي؟ رأس المال يساوي المبيعات تقسيم 8، أي 2,650,000 تقسيم 8 يساوي 331,250 ريال، والربح يساوي المبيعات ضرب 15%، يعني 2,650,000 ضرب 15% يساوي 397,500 ريال. فوعاء الزكاة بيكون 397,500 زائد 331,250 يساوي 728,750 ريال، والزكاة 2.5% من هالنتيجة، فحتكون 18,218 ريال و75 هللة. وبمقارنة الوعاء وفقا للمعادلة يتضح أنها أعلى من رأس المال وفقا للسجل التجاري، وبالتالي يؤخذ بالمعادلة كونها الأعلى قيمة.